السلام عليكم واهلا وسهلا بكم متتبعاتي الغاليات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم جبت لكم موديلات ديال الراندا، كنتمنى انهم يعجبوكم. هذا الموديل الاول هو هذا كما كتشوفوا، هذه جلابه الاولى كما كتشوفوا مخدومة، هذا الباج مخدوم بطريس رقيق، الضرس على جوج، خدمتها بجوج الالوان وبالملاقيه كما كتشوفوا. هنايا مخدومة بالهبطه حتى لتحت، حتى لتحت الهبطه، جات غزاله تبارك الله. الخدمة ديالها نقية مفينيه، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. هنايا مخدومة مطروزه وهنايا مخدومة بالحبكه. هذا الموديل هذا جديد، هاد الطرزات وهادشي اللي فيها جديدة، هاد الحبكة جديدة في هاد الموديل، جات هابطة حتى لتحت، جات بجوج تلوينات، طلعت زوينة. حتى الكميمات حتى هما خدمتهم بالطريس رقيق، شوفوا تبارك الله الخدمة كيفاش دايرة. وديما تنقول لكم la finition حتى هو خدمة نقية مفينيه، يعني لا في القب حتى هو كتشوفوا الخدمة مفينيه وقاده، يعني ما كيبان لا surjet لا حتى شي حاجة، خدمة نقية تبارك الله. وهذه قندوره كما كتشوفوا جات هكا بالشبيكه، كوزه بالشبيكه، وال col حتى هو داير بالخدمة وبالسنينات، خدمة نقية تبارك الله. هنا مخدومة غير نص السوق، هذه لبسه رجالية، يعني حتى العيالات راه يلبسوها، يعني يلبسوها رجال ونساء. هانتوما الملاقيه كيفاش دايزه، الكميمات مخدومين حتى هما بالشبيكه. هنايا كاينين الجويبات كما كتشوفوا، ضروري من الجياب بحال هكا للرجال صافي. ودمت لها هنايا الفتيحات في الجناب، جوج فتيحات في الجناب، ومن هنايا راها مسدودة ما حليتهاش حتى لتحت. جات الخدمة ديالها تبارك الله نقية وغزاله. هاد الشبيكه كتطلع زوينة في الخدمة، كتجي حلوة. شوفوا ليا هذه حتى هي كيفاش جات، جات تبارك الله غزاله. اللون الاسود محبوب الجماهير. شوفوا لي الخدمة ديالو كيفاش دايرة. هنا خدمته بالخريطة بالالوان، الالوان تبارك الله جاو يا سلام، جاو غزالين تبارك الله. هنايا درت ليها الطريس حتى هي على جوج، طريس رقيق كما كتشوفوا، راه ميته الخدمة ديالو غزاله، كلها مخدومة بالملاقيه. هذه المليفه اميره، هنايا الكميمات حتى هما مخدومين رقاق، يعني ما بغيتش نديرها مشارجيه بزاف. هنايا فيها الالوان وجات الخدمة شوية عريضة، ما بغيتش ندير لها هنايا الدرس كبير باش تبقى رومية حلوة زوينة. هنايا هبطتها كما كتشوفوا هكا خدمة رقيقه، يعني خدمة الكورميطه عيد ما درتهاش عامرة، يعني ما بحال ما طرزتهاش، خليتها غير simple. وهنايا كما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله الخدمة كيفاش دايرة، و la finition دائما دائما la finition. هانتوما شوفوا، يعني كتلبسي جلابه نقية، يعني واخا يتقلب لك القب ولا شي حاجة ما تيبان لا surjet لا حتى شي حاجة. تما الخدمة تبارك الله كيفاش دايرة، والالوان شوف ناصقين وغزالين تبارك الله. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. ما عليا الا نودعكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.